مرحبا بكم أصدقائي، عدت لكم بفيديو جديد واليوم سوف نتعلم طريقة حياكة القبعة. نبدأ أولا بحياكة 65 غرزة. الآن نكمل حياكة 4 أسطر غرز أمام. نمط حياكة السطر الخامس سوف يكون كالتالي: عبارة عن آجورة اختصار غرزتين في غرزة واحدة. بعد ذلك نكمل حياكة 4 أسطر غرز أمام. هنا نكون قد انتهينا من أسطر الأمام. نثني الآن القطعة بهذا الشكل ونبدأ بسطر غرزة أمام. طبعا نجمع الطرفين مع بعضهما في غرزة واحدة. ننتقل الآن إلى السطر الثاني وهو سطر الخلف. سوف نبدأ بتقسيم النمط من جهة الخلف. نبدأ بغرزتين خلف، غرزة أمام، 9 غرز خلف. نكرر النمط بداية من غرزة أمام 9 غرز خلف. نهاية السطر سوف يبقى لدينا غرزة أمام وغرزة خلف. ننتقل الآن إلى سطر الأمام، وهنا سوف نقسم نمط الباترون. نبدأ أولا بغرزة الطرف، غرزة خلف. الآن اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. غرزة أمام، أجورة، غرزة أمام ثانية، أجورة، غرزة أمام ثالثة. الآن اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. بهذا الشكل ينتهي النمط الأول. نكرر النمط بداية من غرزة الخلف. ننهي السطر الثاني وهو سطر الخلف، ونبدأ بالسطر الثالث وهو عبارة عن غرزة خلف، غرزتين أمام، أجورة، 3 غرز أمام، أجورة، غرزتين أمام. الآن نمط السطر الخامس. نبدأ بغرزة الطرف، غرزة خلف، 9 غرز أمام. الآن السطر السابع بداية نمط جديد، تكرار للسطر الأول. نبدأ بغرزة الخلف، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة. غرزة أمام، أجورة، غرزة أمام، أجورة، غرزة أمام، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة.
أنهينا الآن حياكة 5 أنماط. الآن سوف ننقل القطعة إلى 3 إبر. بهذا الشكل وزعنا الغرز على 3 إبر. الآن سوف نجمع الطرفين ونبدأ الحياكة بشكل دائري. سوف نضيف غرزة هنا ليصبح العدد 66 غرزة. طبعا التقسيم سوف يكون كالتالي: كل 11 غرزة يوجد اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نبدأ أولا بحياكة 11 غرزة أمام. الآن اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكرر أيضا 11 غرزة ومن ثم اختصار غرزتين في غرزة واحدة. يوجد لدينا في النمط 5 اختصارات. أنهينا السطر الأول. الآن السطر الثاني سوف يكون عبارة عن 10 غرز اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكرر أيضا 10 غرز اختصار غرزتين وهكذا لنهاية السطر. السطر الثالث عبارة عن 9 غرز اختصار غرزتين في غرزة واحدة. في كل سطر باتجاه الأعلى سوف ينقص عدد الغرز غرزة واحدة. وصلنا الآن إلى السطر الأخير. بقي لدينا نمط غرزة واحدة اختصار غرزتين، غرزة واحدة اختصار غرزتين. مجموع عدد الغرز 10 غرز. سوف نجمعها في غرزة واحدة ونغلق الدائرة. الآن سوف نقوم بحياكة البريم على أطراف الرقبة. نبدأ أولا بإنشاء 3 غرز. طبعا أسطر الحياكة سوف تكون عبارة عن غرز أمام فقط بهذا الشكل.
أنهينا الآن الطرف الأول من البريم. سوف نصل الآن البريم في القبعة، طبعا في الغرزة الثالثة. نقوم أولا بحياكة غرزتين. الآن نجمع الغرزة الثالثة مع طرف القبعة بهذا الشكل. نكرر أيضا بداية من الغرزة الأولى. انتظروني أعزائي في فيديو جديد وتصميم جديد. شكرا لكم، إلى اللقاء.